شوكت ناويين تسوون الثاني؟ لا، بس هذا وخلاص. لا عيني معلاوي، وين تحكين انت؟ الدنيا تغيرت، مو مثل قبل، واحد وكافي. اي لا، واحنا متفقين انا وياه، خلاص بعد هو واحد وخلاص. لا ما يصير، باكر عقبه يكبر وينزل للشارع يلعب وكل من واخوه وهو وجهه فالت. لا عيني، خليني نتعب بتربيته. وانت ما تعرفين تربين الا واحد؟ هاي احنا ربينا 10. فدوى لقلبك عيوني رشاوي، الصدق لو قالتش خالتي معلاوي، خما بس يبقى وحده يقمز بالبيت، هم يراد لاخ، مو يراد لاخ، مو صحيح؟ شنو يراد الاخ؟ زين هذا الاخ مصروفه على اليمن. عيني يا هل يجي يجي رزقه ورزقه وياه. وياه، هي هاي عرفناهن، هن ذني ترسن البيوت ترسن الشوارع، ياهو اللي يجي رزقه ونعمه بالله بس يا اي عيني، انا يا ولادي ما يبقى وحده. ها قررت يعني خلاص. okay افتهمنا. الف الف مبروك، يا الله هسه هذا الطفل من نجاكم والله فرحه. حبيبتي خلا الله يبارك بيك. ها معلاوي راضي علينا، وهذا الطفل الثاني هم جبناه. الحمد لله، اي جبنا له، خاف يطب عركة، على الاقل يلقى واحد يطب وياه العركه. لا بس انا اقول لكم شنو ناقصكم. هي تخم قنفات غير هذا ناقصنا؟ لا. لا شنو؟ من الاطفال. لا خلاص فدوى اروح لك، كل شيء ما ناقصنا بعد. لا عيني، هاي اثنين كافيات، كلش كافيين كلش كافيين. لا حبيبتي ام احمد، الصدق تحكين؟ يحتاج لهم بعد، يحتاج لهم بنيه هيك ترقص بالبيت حبيبه امها وابوها وتركض ورا بيبيتها. يما البنات 7 واقول لك. اوه يما يا بعد قلب البنوت، واسوي لها قرديلات وتركض وراي وتقول انا شعانه شعانه، البنوته فدوى القلب رشاوي. انا من يم اقتنعت، اريد بنوته. والله وحتى انا برضه ايدي هذا الحكي شنو بالضبط؟ حبيبه ابوها وامها وتداري بيبيتها وتتمرقص وتغني لكم. خلاص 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 خلاص، اريد هسه بنوته خلاص. اي الف مبروك، تتربى بعزكم. الله يبارك بيك، وجبنا لك البنية اللي ترديها، بعد ايش تردي من عندنا؟ انتم جايبينها الي غير حتى بيتكم يترتب. اي صدق عاد هسه بيتكم مترتب. انا بعد ما اريد اخلف، اريد التفت لحياتي. اي والله حبيبتي خلاص صرنا 5 نفرات كافي. اقولوا هاي البنية ما يراد لها اخت، باكر عقبه تطلع للشارع وتشوف صاحباتها كل من واختها وهي يظل وجهها فالت. عادي تلعب ويا اخوانها. اها صدق صدق، البنية يراد لها اخت تلعب وياها، ما يصير تبقى وحدها. اي انا اريد بنيه. وانا ما اريد بنيه. وانت ايش تردين؟ صاج لحم دجاج، انت ايش تردين من عندنا؟ خلاص عادتنا سويتيها ايش قده؟ صدق كذا ايش تردين من عندنا؟ دمرتينا. اريد بنيه. ها. اريد بنيه. خلاص نجيب لكم بنيه خلاص. مبروك مبروك شايفين. الله يبارك بيك، الله يبارك بيك، وخلاص جبنا البنية، بنيه تلعب وياها، تأمرينا بعد بشي؟ يما عيب عيب تحكي ويا خالتك هيجي. مردني. هي ايش رايده من عندكم؟ هي رايده لكم الخير يا ابني. يا خير، صرت مثل البزونه كل شهرين مخلفه واحد. بس انا اقول لكم وش ناقص. ناقصنا تطلعين من حياتنا بس هاي. لا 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 لا، هذا شلون حكي؟ باكر عقب هذول يكبرون وما حد لكم، والبنات يتزوجن ويعوفنكم، غير يراد لكم ولد، باكر عقبه تحطون اصبع الندامة وتقولون خالتنا ام علي قالت. اسلوبك يجنن. وهسه نخلف بعد واحد. مبروك وشايفين كل الخير علي. الله يبارك بيك ان شاء الله. مشكور مشكور خالد. اقول لك الله لا يبارك بيك، لا يبارك بيك. تدرون هسه ايش ناقصكم بعد؟ ناقصنا كلب بالباب يعضك من تجي، ناقصنا حزام ناسف يخلص البشرية منك، خلاص ما قادر اعيشهم، شوفي صار وش قاعد. كونك ما تقدر تعيشهم وين من مخلف هالكثر؟ لا والدورة حامل وطفلها على ايده جنب بيتك بزونه يا مفلوكه. خاله خلينا نروح حتى اكسجين ماكو. يما ولادي ولادي.